مثلا هسه عندكم دجله طرب، انا باوعها ليش؟ انا ما اقبل تسالني. يعني غاية في نفسي يعقوب. ما طلع من عندك اي شيء؟ لا لا لا، اذا يكون فنان ويعرفون بيغني يقتل يعني. الكشخه راحت. إيه يعني. جا وين اود الحكي وتعاتبي ويانا. هسه انا احزر ايش قد عمرك لو لا؟ ف 2006 تعرضت للتهديد. انا شو اسوي؟ شيء مشاكسه مو بيدي. كان تلفزيون شباب او تلفزيون العراق لازم تصورين كليب. نرجع على المفردة، منو اخذها من منو؟ تشغلني هنا؟ اي دندن. مثل مرجوحة روح وما تجيها اطفال، هذا انا بغيابك بعد شحكي.